ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ كالعاده معاكم حسام في فيديو جديد ومقارنه جديده. المقارنه النهارده ما بين هاتفين مهمين جدا، هو البوكو ام 5 وبين البوكو اكس 5. زي ما انتم شايفين الاختلاف بينهم فقط هو حرف الاكس وحرف الام. يا ترى اي واحد فيهم مواصفاته احلى وايهم يستحق الشراء؟ زي ما احنا متعودين هنقول اوجه التشابه ما بين الاثنين، وبعدين هنقول الاثنين مختلفين في ايه او ايهم افضل. لو عندك اي سؤال اكتبه تحت في الكومنتات. اما دلوقتي يلا بينا نبتدي باوجه التشابه. بوكو اكس 5 والبوكو ام 5 الاثنين نفس التصميم بالظبط. الظهر مصنوع من البلاستيك، كذلك الفريم او الاطار الجانبي مصنوع من البلاستيك، بس الشاشه هي اللي زجاج. الشاشه في الاثنين عليهم طبقه حمايه من الجوريلا جلاس 3 علشان تحمي التليفون من الصدمات. طبعا تقدر تزيد ميموري كارد سواء في الام 5 او في الاكس 5. هصور فيديو بالكاميرا الاماميه او حتى بالكاميرا اللي موجوده في الظهر في الاثنين. اعلى تقنيه معاك 1080 بكسل اللي هي فول اتش دي، والاثنين فيهم منفذ للسماعه السلك الاي او اكس زي ما انتم شايفين. كمان منفذ الشحن في الاثنين يو اس بي تايب سي بيدعم خاصيه الاوتو جي او الشحن السريع. البطاريه في البوكو ام 5 او في البوكو اكس 5 5000 ملي امبير، ولكن في الاختلافات قوه او سرعه الشحن بتختلف، هنروح لها في نقطه الاختلاف. نظام التشغيل في الاثنين اندرويد 12 مع واجهه ام اي يو اي 13. دول كانوا 9 اوجه تشابه ما بين البوكو ام 5 والبوكو اكس 5. تعالوا بقى نشوف مين فيهم افضل من التاني، عشان انت لو بتقرر تشتري تكون عارف الفرق ما بينهم. اول اختلاف من الاثنين وهو البوكو اكس 5 بيدعم خاصيه الاتصال او شبكات الاتصال الجيل الخامس، اما الام 5 للاسف مفيش فيه شبكات الاتصال الجيل الخامس. تاني حاجه مهمه جدا ما بين الاكس 5 وبين الام 5 هي المعالج، وبرضه اللي بيتفوق فيها الاكس 5. وده ليه؟ لان المعالج بتاعه كوالكوم سناب دراجون 695 معماريه 6 نانو اوكتا كور، بخلاف الام 5 للاسف اللي ابطا شويه لانه ميديا تك هيليو جي 99. حتى لو كان بمعماريه 6 نانو اوكتا كور برضه، ولكن الاكس 5 المعالج بتاعه اسرع واقوى. كمان نوع الشاشه في الاكس 5 سوبر اموليد، اما نوع الشاشه اللي موجود في الام 5 اقل لانها اي بي اس ال سي دي. برضه معدل تحديث الشاشه في البوكو اكس 5 120 هرتز، هنا في الام 5 للاسف اقل لانها 90 هرتز فقط. يعني لما تيجي تلعب ببجي مع المعالج ده والشاشه في الاكس 5 هيديك تقريبا 40 فريم، ممكن ببرامج توصلها لحد 60 فريم. اما الام 5 للاسف اخرك 30 فريم بس، حاولت تنزل برنامج هيدمر لك الهاتف. برضو نقطه كمان بيختلفوا فيها، والبوكو اكس 5 متفوق هو اقصى سطوع للشاشه. هنا اقصى سطوع للشاشه 1200 شمعه، فاقدر استعمل التليفون تحت اشعه الشمس بشكل عادي جدا. اما لما تروح عند البوكو ام 5 اقل لانه 500 شمعه فقط، حتى لو عليته على الاخر تحت اشعه الشمس او بالنهار هيعمل لك مشكله كبيره. حجم الشاشه نفسه مختلف، لان البوكو اكس 5 حجم الشاشه 6.67 انش، اما الام 5 اصغر شويه لانه 6.58 انش. يعني الشاشه اكبر في الاكس 5. حتى معالج الرسوميات الجي بي يو المسؤول عن الجرافيكس هنا ادرينو 619. دايما ادرينو بيكون افضل من الام 5 اللي هو بيكون ميل جي 57 ام سي 2، علشان كده الاكس 5 افضل في كل شيء. طيب خلينا نروح للسرعه بتاعه الهاتف. الاكس 5 8 جيجا رام، اما الام 5 اقل لانه 6 جيجا رام فقط. حتى العدسه بتاعه السيلفي مختلفه في الاثنين، لان البوكو اكس 5 عدسه السيلفي بتاعته هنا 13 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.5. اما لما تروح عند الام 5 هتلاقي كاميرا السيلفي الاماميه 5 ميجا بكسل فقط، حتى فتحه العدسه اقل 2.2. وعلى فكره الكاميرا الاماميه الموجوده في الاكس 5 فيها اتش دي ار، الام 5 الكاميرا الاماميه ما فيهاش اتش دي ار. قوه الشحن احنا قلنا ان الاثنين البطاريه بتاعتهم 5000 ملي امبير سواء الام 5 او الاكس 5، ولكن اللي ما قلناهوش او اللي مختلفين فيه ان قوه الشحن اسرع في الاكس 5 لانها 33 واط، بخلاف الام 5 اللي قوته 18 واط، يعني ضعف السرعه موجوده في الاكس 5. الكاميرا الخلفيه هما الاثنين فيهم 3 عدسات في الظهر، ولكن الاكس 5 اقوى. ليه؟ لان في عدسه للوايد انجل 8 ميجا بكسل تصوير بزاويه واسعه، اما البوكو ام 5 العدسه الرئيسيه واحده للماكرو وواحده للعزل، ما فيهوش اي كاميرا او عدسه للتصوير بزاويه واسعه، فالصوره تطلع اجمل في البوكو اكس 5. اما بالنسبه لوزن الهاتف فالبوكو اكس 5 اصلا وزنه اخف 189 جرام، بخلاف الام 5 اتقل شويه لانه 201 جرام. كمان مستشعر الجيروسكوب بتاع الالعاب
الاكس 5 موجود فيه، الام 5 للاسف مش موجود. وانا كنت شرحت الجيروسكوب قبل كده وكل المستشعرات وظيفتها ايه وفايدتها ايه لكل الموبايلات. اما اخر نقطتين الاتنين مختلفين فيهم ويعتبر الحاجتين اللي الام 5 فقط هو المتفوق فيهم، وهو ان في الام 5 راديو اف ام، للاسف الاكس 5 ما فيهوش. اما تاني حاجه ان اصدار البلوتوث في الام 5 احدث شويه 5.3، اما الاكس 5 اقل 5.1. بخلاف ذلك الاكس 5 متفوق في كل شيء. فانت لو رحت اي مكان تشتري او ما انتش عارف ده بوكو وده بوكو، ام 5 اكس 5 الاثنين نازلين في نفس الوقت، ايهم افضل؟ طبعا وانت مغمض تختار البوكو اكس 5 لانه اقوى في كل المواصفات. اللي عنده اي سؤال اكتبه تحت في الكومنتات، اللي محتاج مراجعه يكتبها برده في الكومنتات، واشوفكم في فيديو جديد ومقارنه جديده قريب. سلام.